مرحبا للجميع، الله يعطيكم العافية كلياتكم. أنا حكيت بفيديو سابق كنت عم بحكي فيه عن شو عمل نظام العسكر اللي عمل انقلاب ب 8 آذار 1963، كيف جمد الحياة السياسية بالمجتمع السوري. هلا بدي أذكر إنه إحنا حتى خمسينات القرن الماضي الحراك الديمقراطي، يعني كان عندنا حياة حزبية وحياة ديمقراطية، وكان في حوار وكان في أحزاب، وبعض أحزاب قديمة إيديولوجية، الحزب الشيوعي، الإخوان المسلمين، القومي السوري، وكان في زعماء إقطاعيين، أفراد عم ينجحوا كأفراد، لأنهم أفراد شخصيات مرموقة بالمجتمع وليس لبرامج سياسية. فكانت الكلمة الفصل بهداك الوقت لهدول الأفراد الإقطاعيين الموجودين الزعماء، ما كانت الكلمة للأحزاب والبرامج السياسية للعمل المؤسساتي. لسه يعني ما كان يواصل الأمر بالمجتمع السوري لهذا النضوج. مجتمع كان مجتمع إقطاعي، بينسحب هذا الحكي على معظم الطبقة السياسية، أو يعني معظم الطبقة السياسية اللي كانت بهداك الوقت. هلا بعد الانقلاب جاء حافظ أسد، كانت في تطور بالعمل السياسي، بالعمل الاقتصادي. كان في عندنا شركات بسوريا، الشركات الخماسية، المصفاي، يعني كان في شركات صناعية عم تتطور. أنا ذكرت بأحد الفيديوهات كنت عم بحكي فيها عن الفتنة اللي صارت ب 1860، وكيف كيف كنا ماشيين بطريق تطور صناعي، وكيف حصل تدمير لمزارع دودة القز ولمصانع الحرير بدمشق. أيضا بعد الانقلاب ومجيء حافظ أسد توقف هذا التطور الصناعي. على عهد حافظ أسد، في عهده لم يبنى مصنع كبير واحد. حافظ أسد جمد المجتمع، بدل انه نحن نطور الزراعة، نزيد المساحات المروية، نعمل انتاج زراعي حقيقي ونبني عليه انتاج صناعي، صناعة زراعية، ونطور على الصناعة الزراعية، نعمل صناعة ميكنة للصناعات الزراعية. بدل ما نشتغل بهذا التطور، نروح باتجاه هذا التطور الصناعي ونعمل على هذا التطور الصناعي راح يشكل بالتأكيد مصالح لناس انه تشتغل بالسياسي وتدافع عن مصالحها. مثل ما حكيت بفيديو سابق انه ممكن طبقة الصناعيين تشكل احزاب سياسية تدافع عن مصالحها بضرورة وضع جمارك على بعض المستوردات مشان حماية الصناعة الوطنية. ممكن طبقة التجار تشكل احزاب وتدافع عن مصالحها بضرورة وضع جمارك، رفع الجمارك نهائيا عن بعض البضائع مشان يرخص سعرها بالنسبة للمستهلك وهن يستفيدوا. لا، بتذكر أنا بهداك الوقت كان في، يعني بالخمسينات، كان في شخصيات وطنية كبيرة مثل خالد بيك العظم، مثل فارس بيك الخوري، يعني كان في شخصيات عظيمة كانت بسوريا، وكان في توجه باتجاه تعزيز الوطنية السورية والاستقلال عن الخارج. يعني خالد بيك العظم على عهده صار ميناء اللاذقية، كانت المستوردات كلها تجي من لبنان، يعني من مرفأ بيروت، معظمها تجي من مرفأ في بيروت. وكان البنك المركزي السوري مرتبط بالبنك المركزي الفرنسي. فخالد بيك العظم هو اللي حقق الاستقلال الاقتصادي عن فرنسا بعد الاستقلال السياسي طبعا. فبنى مصنع، بنى مرفأ لاذقية، وصارت البضائع تجي مباشرة على سوريا من خلال مرفأ اللاذقية، وفصل البنك السوري عن البنك الفرنسي، البنك المركزي. بينما في عهد حافظ أسد أن نحن علينا حصار، وصرنا نحن نحلم، أنا واحد من العالم بتذكرها هي تماما، نحلم بباكيت زبدة، نحلم بعلبة محارم، نحلم بصيغ حديد. كله كان يجي تهريب عن طريق مافيات تابعة للنظام من لبنان. كنا نوقف الدور لساعات مشان بالمؤسسة الاستهلاكية مشان نحصل على باكيت زبدة، تحت حجة انه نحن علينا حصار، وامريكا والمقاومة والصمود والتصدي، وهالعلك هذا تبع حافظ أسد اللي كان يضحك علينا فيه. وانا واحد من الناس اللي كنت مصدق، وكنت انا صغير وما كان في غير اعلام، غصب عنه واحد وغصب عنه اثنين، تلفزيون، قناة الاولى والقناة الثانية، ما كان في غيرهم مصدر معلومي.
هلا بآخر عهد حافظ أسد بدأ صار في انترنت، صار في فضائيات بعد ما مات، فبدأنا نفهم الحقيقة الكاملة يعني. لكن بعهده ما انبنى مصنع واحد، بعهده أوقف الاستيراد الحقيقي بشكل مباشر، ما استفادت منه خزينة الدولة من خلال ضرائب، من خلال جمارك، من خلال عمل تستفيد منه خزينة الدولة، ونقل الاستيراد. صار الناس تستورد، أمراء الحرب اللي بلبنان المتحالف معهم يستوردوا بالتعاون مع تجار سوريين تابعين له، ويفوتوا البضائع تهريب. وجماعته اللي نحن صرنا نطلق عليهم الشبيحة، جماعته هن اللي كانوا يفوتوا البضائع تهريب من لبنان لسوريا بدون ما ندفع جمارك، بدون ما يستفيد الدولة أبدا منهم. بالعكس جماعته أغنوا، صار عندهم غنى، وهيك تشكلت طبقة مالية غير الطبقة اللي تشكلت نتيجة تراكم عملها. هي نتيجة هاي طبقة جديدة اللي تشكلت نتيجة علاقتها بالدولة، وهيك صارت عنا المافيا. هذا المجتمع اللي كان ماشي باتجاه مثل حكينا التطور الصناعي، وتطور الصناعي راح يفرز تطور سياسي، أوقفوا حافظ أسد وجمد البلد. ما عاد في صناعة، وبالتالي ما عاد في عمل تجاري أو عمل اقتصادي حقيقي يبني عليه مصالح والناس تروح باتجاه تمثل هاي المصالح بالبرلمان. وبنفس الوقت ما في سياسي، ما في حراك. وإجا بحجة الإخوان بالثمانينات وقضى على نهائي على كل شيء، حتى نقابات، حل النقابات وأعاد تشكيلها من أول جديد، وحط جماعته. فرض حالة طوارئ، كمم الأفواه، حط العالم بالحبوس. هلا هذا اللي عمله حافظ أسد. اللي صار إنه نحن هلا حطمنا هاي المرحلة، حطمنا هذا النظام المافيوي اللي كان موجود. الآن بدنا نبني نظام جديد، بدنا مصانع دولة ترجع تشتغل حقيقة، يحطوا عليها ناس أكفاء ويشغلوها وتعود بصالح للخير للعالم للعمال. بدنا نطورها ونصلحها، ما بدي اروح انا بيعها خرطة، بدنا نطورها. أنا مبسوط بالحراك اللي عم يصير الآن. هاي مساحة الحرية اللي نزلت. يعني أنا بأول الثورة بتذكر التقيت مع الدكتور طيب تزيني الله يرحمه بالحكي هذا بعد أسبوع من أول مظاهرة طلعناها بحمص. فعم أحكي معه إنه نحن شباب، نحن سقفنا الآن إنه حريات سياسية. أنا بس بدي أقعد بالقهوة أحكي بالسياسي بدون، يعني بدي أقعد بقهوة الروضة بحمص أحكي بالسياسي بدون ما يجي عنصر مخابرات يقول لي شو عم تعمل، بدون ما يجي أقعد اجتماع بمكان بمكتب أو بمكان مع ناس بدون ما يمنعني عنصر المخابرات إنه اجتماع، أو يلحقني بعد بيومين يقول لي ليش اجتمعت، أو يستدعيني لعنده على الفرع يقول لي ليش اجتمعت أو شو حكيته. شو دخلك شو حكينا؟ نحن ناس قعدنا بين بعضنا وتناقشنا بموضوع معين، هذا شيء خاص فينا نحن. بيجي لعندي بقول لي شو حكيته هذا الاجتماع. فهذا كان سقفنا. فبتذكر الدكتور طيب رحمه الله عليه قال لي بتعرف إذا صار هذا الحكي ما رح يبقى له النظام، وتأكد إذا صار خلال أقل من سنين النظام رح يسقط. مجرد الناس إنه اجتمعت وحكت وصارت تحكي، بطلت خوف، صارت تحكي، فبالتالي رح تتوزع باتجاه، رح تروح باتجاه تنظيمات، ورح تعمل مجتمع مدني، ورح تعمل أحزاب سياسية، وبالتالي رح يسقط النظام. النظام هو معتمد على التخويف من الناس. فالآن نحن انتهينا من هذا النظام، وانتهينا من التشظي اللي كان موجود. النظام كان عم يلعب حتى هالأحزاب الموجودة، الأحزاب اللي ناضلت واللي دفعوا كوادر كتير ثمن غالي، منهم اللي استشهد، منهم اللي معتقل لسنوات طويلة، منهم اللي دمرت حياته. هذه الأحزاب لعب النظام عليها وفككها وقسمها أكثر من مرة نتيجة سيادة العقلية الإقطاعية. يعني هذا المجتمع اللي كان مجتمع لازال بيطور مرحلة الإقطاع، مرحلة الزعيم، الشيخ الحارة والشيخ الجامع والشيخ القبيلي والشيخ الكنيسي وشيخ الشارع وشيخ المحشي هاي عقلية الزعيم لا زالت موجودة، لأنه لسه ما تخلصنا من رواسب المرحلة السابقة. لا زال السوريين ما عم يقدروا ينجحوا بعمل جماعي مؤسساتي كامل. لذلك عم أقول أنا هاي هلأ فترة الحرية وفترة الحوارات والسقف المفتوح العالي، الناس عم تحكي وعم تنتقد السلطة الحالية من قلب دمشق.
عم تحكي وتطلع تصريحات وعم تطلع كلام من، حتى لما كان قبل ما اجوا من ادلب لدمشق كانوا يطلعوا مظاهرات ضدهم بادلب، وكانوا يرفعوا بدهم يسقطوا الجولاني. يعني كان في الشعب عنا ماشي رافع سقف الحريه. هذا الشيء كتير عظيم وكتير جميل. الان لحتى نقدر نستمر وننجح لازم هدول الشباب، شباب الثوره، لازم السوريين بشكل عام ينتظموا بأحزاب وبتجمعات ويتعودوا يشتغلوا عمل جماعي مؤسساتي، بعيدا عن العقلية الفردية، عقلية الإقطاع اللي رسخها فينا نظام الأسد. نحن كنا بمرحلة مثل ما كنت عم أقول، نحن ماشيين باتجاه تطور، وأوقف هذا التطور حافظ الأسد وجمد المجتمع. الآن لحتى نقدر نهزم النظام بشكل كامل لازم ننتقل لعقلية تانية. أنا بشكركم ونلتقي بفيديوهات